عارف أنا نفسي في إيه؟ في ايه؟ آخد عوامتي البطة وأجري بسرعة وأنط النطة وطرطش مية كتيرة كتيرة وأحفر حفرة كبيرة كبيرة. نفسي اتفتحت بس بسيرة، ما بالك بقى لو رحت هناك. نفسي أروح البحر وبلبط كل أجازة تروح وتزفلط، نقعد طول الصيف بنخطط خطة في خطة بدون تنفيذ. أنا عايزة أروح البحر وآكل مكرونة معاها بانيه والأكل طوله رملة بحر، وأقول ده بهار